البنات، كي دايرين؟ اخباركم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما يكونش ثقيل على قلوبكم. بنياتي وليداتي، وتحيه للمشاهدين اللي كيشاهدوني داخل المغرب وخارج المغرب وتحيه للناس اللي عاد انضموا للقناه ديالي، وكنقول لهم مرحبا بكم. ما تنساوش تعملوا الاشتراك وتضغطوا على الزر الاحمر وتفعلوا الجرس باش يبقى يطلع لكم الجديد ديالي. بنياتي وليداتي، واليوم البنات قبل ما نحط لكم هذا الفيديو هذه كنعتذر لكم على هذا التعطيل اللي تعطلت عليكم. بنياتي عندي عذر، كان واحد الولد ديالي مريض ليا، اللي هو اللي دابا حطيت هذا الفيديو. كان مريض، الله ينجينا وينجيكم. ضربوا واحد البرد للصدر. كان راكب داك الدراجه الناريه وما لابس مزيان، وضربوا البرد وجاتو واحد السعله خايبه البنات، الله ينجيكم. وجاتو بالردان، وكيجيه داك السعال الليلي، كيجيه بزاف، كيزير عليه بالليل، ما كيجيش النعاس، كيبدا يكحب كيسعل، لدرجه انه كيتقيا وما بقاش كياكل، وجاتو فقدان الشهيه ما كيبغيش ياكل، كيخاف من داك الردان. ملي كيجيه داك السعال كيكح وكيجيها بنياتي داك الردان، ما تلاش كيبغي ليا الماكله. ودرت له بنياتي، نتوما كتعرفوا الخاله ام وحيد كدير الوصفات ان شاء الله، الحمد لله كنحطهم وكيجيو زوينين وكيوافقوا الناس وكيجاوبوا لي عليهم، يحطوا لي كومونتيرات زوينين، كيقول لي راه الوصفه اللي عطيتينا راه نجحت معنا، وهذا هو اللي بغيته بنياتي. المهم انا ملي كنعطيه دوك الوصفات اللي كندير ما كيبغيش يشربهم ليا. عرفتوا الدراري الله يهديهم ما كيبغيوش يتعاطوا لهذا الشيء ديال الاعشاب. لهذا كيمشي يدوز عند الطبيب وكيخرج له دواء، وعاوتاني كيخرج له ثاني دواء اخر ما كيجيش معه، عاود يبدلوا له، بدلنا عاوتاني طبيب اخر وما جابش الله بنياتي، لا من سيروات ولا من هذا. لو كان باقين عندي العلب ديال الدواء اللي كان كيستعمل غنحطهم لكم وغادي تستغربوا البنات. لا سيروات ولا الفانيل ولا الكينات ولا حتى شي حاجه ما جابت معاه نتيجه. وملي تقهر الدري من هذوك الدويان وما جابش الله ما جاب ليش الله الشفاء على سميتو. كل واحد بنيته فين كيجيب ليه الله الشفاء. في الاخر قال لي ماما غادي تصايبي لي دوك الاعشاب ديالك اللي كديري دوك الوصفات. انا صافي راني تقهرت من هاد الادويه ديال الصيدليه وديال الاطباء، ما جابش معهم الله. انا غادي صايبي لي دوك الوصفات اللي كديري غادي نستعملهم. ودرت له البنيات هاد الوصفه هذه راني فايته حاطه عليها فيديو ديال علاج الروبو، وصايبت له هاد الوصفه هذه البنات. فاش جاب الله الشفاء هذه سبحان الله العظيم. راكم انتم راه والله العظيم الا انا اش غنقول لكم، رانا شي 20 يوم هذه باش الدري كيعاني من هذا السؤال هذا، وجاب ليه الله الشفاء في ظرف 3 ايام. في ظرف 3 ايام وتشافى من هذا والعود المسمار هو هذا البنات. القرنفل راه كلشي كيعرفوا بنيتي، شفتوه هو هذا. كنشدو بنيتي، كنشد منه 7 الحبات من هادو، كنشد 7 ديال الحبات من هادو 7، وكنحيدوا ليهم هذا. سمحوا لي البنات راني كنصور بواحد اليد داكشي باش ما هذا. كنحيدوا له هذا، كنحيدوا له هذا الطربوش هذا اللي فيه هذا، فيه الزريعه ديالو، فيه البذور ديالو ديال القرنفل. شفتوا كي داير كحل. كنحيدوا هذا وكنحطوا 7 ديال الحبات البنات، 7 الحبات، وكنحطهم في كاس ونخوي عليهم الماء نقعهم. كيشربهم بنياتي بالطريقه باش كنديرها لي انا. كيشربهم 2 مرات في اليوم، 2 مرات في اليوم. كيشرب كاس على الريق، وكاس ملي كيبغي ينعس، كاس ملي كيبغي ينعس. وقسما بالله بنياتي، اقسم بالله العلي العظيم ما تسالوني حلوف الا جاب ليه الله الشفاء في هذا القرنفل هذا. اي نعم، الله هو الشافي المعافي، ولكن جا السبب على هذا المسمار هذا. كنحط ليه 7 مثلا، بغي اللي غادي يشرب في الليل كنديرهم مع الصباح، كنقعهم ليه كيشربهم في الليل ملي يبغي ينعس. وملي كينعس كنمشي عاوتاني نصايب له ثاني ديال الصباح. ها هما البنات غنوريهم لكم دابا. شفتوهم؟ ها هما دابا هذوك اللي غادي يدير، اللي غادي يشرب في الليل. شفتوا البنات؟ ها هما فين منقع. ها شفتوا؟ ها هو فين نقعتو. هذا راه غادي يشربوا بالليل، هذا غيشربوا بالليل، وهذا غادي تشرب في الصباح ان شاء الله. ها شفتوا البنات؟ هذا غادي تشرب مع الصباح.
ان شاء الله. كنتمنى من الله نكون انا وصلت لكم الميساج وفهمتوا مني الفيديو. ولا ما فهمتوش البنات عاودوا تاني حطوا لي في الكومونتير ونجاوب بنياتي. والله ينجينا وينجيكم من كل باس. وكيف كنتمنى منكم امانه في رقبتكم اليوم الجمعه، كنطلب منكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا، لان انا شفت فيه نتيجه مبهره مجربها في ولدي. لذا انا كنطلب منكم تبارطاجيو هذا الفيديو، عندكم اجر وحسنه كثيره عند الله. بارطاجيوه بنياتي باش يوصل للناس اللي محتاجين لهذا العلاج هذا. هذا بنياتي راه غير 5 دراهم ديال القرنفل، وحنا راه خسرنا اش غنقول لكم ديال الفلوس ما نعاودش لكم. وجاب الله التيسير على هذا المسمار هذا. وهذا ما كان بنياتي. الله يلاقينا في ساعة الخير.